بعدني ذاكر من شي 55 سنة يوم بالمدرسة سألنا الأستاذ مين بيعرف شو لازم نعمل إذا كنا بسفينة جوات المحيط والسفينة صايرة رح تغرق. صار كل واحد يجاوب قد ما بيعرف، بس الجواب الأساسي كان إنه كل الركاب بينطوا من السفينة. واحد بيناتنا بس واحد جاوب وقال أهم شيء يا أستاذ إنه بالأول نخفف من حمولات السفينة ونرمي اللي ما له قيمة بالبحر، وهيك بنربح وقت زيادة إذا كانت السفينة رح تغرق، ويمكن هيك نربح حياتنا ونربح السفينة. ليك ذاكرتي شو قوية، ومع ذلك شايف إنه لبنان اليوم مثل سفينة عم نحملها زيادة كتير وأكتر ما بتحمل، وهيئتها رح تغرق مع إنه كتار نطوا منها. هذا رأيي، فكر فيها.